أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذا قيل لهم وإذا قيل لهم آمنوا آمنوا بما أنزل الله بما أنزل الله قالوا نؤمن قالوا نؤمن بما أنزل بما أنزل علينا علينا ويكفرون ويكفرون بما وراءه بما وراءه وهو الحق وهو الحق مصدقا لما مصدقا لما معهم معهم قل فلم تقتلون تقتلون أنبياء الله أنبياء
من قبل من قبل إن كنتم مؤمنين إن كنتم مؤمنين ولقد جاءكم ولقد جاءكم موسى بالبينات موسى بالبينات ثم اتخذتم العجل ثم اتخذتم العجل ثم اتخذتم العجل من بعده من بعده وأنتم ظالمون وأنتم ظالمون